سلام البنات، ان شاء الله تكونوا في احسن احوالكم وبصحة جيدة. جبت لكم كيش من غير دجاج ولا لحم، لكن الطعم تاعها رائع رائع جدا. تابعوا الفيديو للاخير وفرجة ممتعة. في مقادير وصفة عندنا 250 جرام من الطحين الأبيض، يقابل 250 جرام اللي ما عندوش به يوزن، يقيس كوبين أو كاسين تاع 220 جرام. فوالا ها هوك الكوب. ضروري جدا نغربلوه 125 جرام من الزبدة، تكون باردة نوعا ما. دوك تشوفوا كي نحكمها يعني نوعا ما، يعني خرجتها من الفريجيدير قاعد تقول 10 دقائق واستعملتها. نديرو كيما هكذا، ندخلو الزبده تاعنا مليح باصابع الايد فقط. وحنعطيكم لي زاسيوس هنا في تاع الكيش يجيكم روعه. ملعقه كبيره من الزيت حيضيف له قرمشه، وكذلك الشيء اللي خلاها ميني كيش روعه هي ملعقه صغيره جدا من خميره الحلويات مع قرصه ملح لتعديل الذوق عفوا. نخلط مليح. راهي لاباط بغيزي هذه البنات شوفوا لازم تكون مرمله. نزيدو هنا سما نتاكدوا بلي الزبده دخلت مليح في الفرينه، باه نضيفوا السوائل عملت بيضه كامله، ممكن تعملوا صفار بيضه مع قليل من الماء مثلج. كان في الكونجيلاتور الماء البنات، وكان ضروري جدا يكون ماء بارد. نخلطوا داك الماء في البيضه مش في لاباط، في البيضه نحلوا البيضه مليح باه ما تتعملش معانا التكتلات، راني عن تجربة. ونخلطوا بهذه الطريقة. لموا بأطراف الأيد فقط دون العجن. لاباط حتجيكم أطرية، لموا بهذا الشكل. وقتها تحسوا باللي تلمت خير كي بعد ما ينضاف معاكم الصحن. وحنحطها انا حنحطها البنات نلمها في بابي فيلم. فوالا شوفوا قاعد نلم مليح في الصحن. شوفوا هنا دوك نعطيكم قوام العجينه طريه جدا، يعني مش هذيك الطريه اللي ما تتحكمش، مي قوامها طري. المهم تتشكل معاكم. دوك نعطيكم هكذا انبولات وتشوفوا كيفاه تشكلت معايا فاسيلمون. هاي ليكم النبول. فوالا هنا نحطها في البابي فيلم. كي نحطها في البابي فيلم حاولوا ديروها على شكل دائري. علاه؟ لاني حنحطها في الكونجيلاتور باه ما تهبطش معايا وتبقى محافظه على شكلها. فوالا يعني استويس اللي يحب يدير، اللي يحب يستعملها استويس روعه، خاصه لتختلات تبقى يعني محافظه على شكلها بما انه عملنا لها قليل من الخميره. ما تطورش في الكونجيلاتور البنات. الحكايه 5 دقائق 10 ماكسيموم، يعني مش اكتر، مش حتى تيبس معاكم. دوك تشوفوا كي خرجتها لقيتها نوعا ما يابسه. شوفوا كيفاه يابسه. خليتها قول 5 دقائق. وروحوا الان للافاغس. لافاغس علاه درت العجينه بعدك رحت لافاغس؟ لانه حنضيف من بعد الكريمه السائله حتبرد معانا فاسيلمون. شوفوا لافاغس وش نقول لكم، روعه روعه. قصوا 4 حبات بصل هكذا على هذا الشكل. ولازم ما تضيفوا له حتى حاجه غير قليل من الزيت، ولازم يتكرمل معاكم. نحي قليل من البصل المكرمل. ونوخر ادي درتها في الكيش البنات تاع اللحم اللي كان سبق شاركتكم، نحط لكم رابط الفيديو تاعها. وهذا السر اللي يخلي الميني كيش تاعكم تجي مقرمشه. دوك نعطيه لكم السر. هنا حنجيبوا مكعبين من الجبن. حنجيبوا بيضه كامله، قليل من ليكيد، لا كريم ليكيد. وهذا هو السر اللي حيخليها تمتص السوائل، هو ملعقه من الطحين الابيض. سبق وشاركتها معاكم هذه الفكره. البصل هذا كان نرحيه مليح مع بهذا الشكل. هذه لاباغي تاعنا حنحطها في الكيش. فوالا. وشوفوا يعني ديك القوام تاعها لقيتها شويه يعني عاقده، زدت لها قليل جدا من الكريمه السائله اللي ممكن نعوضها بالحليب. شوفوا لازم القوام تاع الكريمه تكون بهذا القوام، قليل من الملح وقليل من او رشه فلفل اسود. هنا ندير روحوا للعجينه. شوفوا هنا يابسه، خليتها شويه تقعد. ومن بعد طرحتها لازم نطرحوها رقيقه. المول تاعي صغير، حاول كي نطرحوها لازم تقول تكون عقد المول واكثر منه شويه. دوك تشوفوا حطيتها. استعن ديما بالبابي كويسون. ديما نركز على الاطراف، ركزوا مليح على الاطراف واستعينوا بالغلو باه تنحيو الزوائد تاع العجينه. انا من بعد صراحه زدت عملت في العجينه اللي بقات، زدت عملتها
في اللي مول الصغار. دونك فوالا، اللي عنده مول صغار يعمل في اللي مول صغار. انا حبيت نغير، بما اني سبق وعملت لكم وصفه في اللي مول صغار، قلت لي ما لا، ما نجربش في المول هذا الكبير. ضروري جدا بعد ما نحي الزوائد وكامل جد نعاود نركز على الأطراف، والناحية التانية لكان زوائد أنا صراحة كنت مزاربة ما نحيتش الزوائد. المهم ركزوا ديما على الأطراف، تنقبوها بالفرشيطة، لازم تتنقب بالفرشيطة. واللاستيس اللي تخليها مقرمشة وتبقى معاكم مدة طويلة مقرمشة. هي سبق وشاركتها معاكم البنات في قناتي الأولى، عندها 4 سنين على ما أظن. تحطها في الفرن تطيب لمدة، تنشف لمدة 5 دقائق، وتخرجها وتكملوا لافاغس فاسيلمون، يعني تكملوا المكونات الأخرى. تعملوا قليل من الجبن، يعتبر الجبن طبقة عازلة للسوائل، بهذا الشكل. اللي ما عندوش يعني عادي. ونعملوا الطون، عندي بطاطا الطون تخلصت من السوائل تاعها، حطيتها بهذه الطريقة. قلت لكم وصفة رائعة والله، يا وتجربوها مع صبا يعني تعتمدوها خلاص يعني. آم، تحطوا ديما تعمروا الكل، يعني حتى الجوانب عفوا، تعمروهم. تجيبوا الزيتون الأخضر راح يعطيها واحد لوغو سبيسيال. قصوه ولا ديروه كيما انا دوائر، صراحة دوائر جاني روعة، تكون دوائر رقيقة يعني. ولا ستيس اللي تخلاها فريمون بنينة، وفيها واحد البنة سبيسيال. هو داك البصل اللي كرملته او اللي حمرته بيه معاكم قبل. كي تاكلوه ما تفهموا والو، واحد البنة فيها سبيسيال سبيسيال. يا رب يا رب يا ربي تجربوها وتحطوا هذه التطبيقات ان شاء الله، وتعجبكم في رمضان. هنا لاباغاي تاعي، شوفوا لاباغاي ما تجيش سائله بزاف، هكذا ما تجيناش لا تاخت هكذا واحد الزي هكذا فوالا لا تاخت. الكيش تاعنا نعمروها مليح. فوالا نحاولوا نطرحوا، لانه شويه عاقده لاباغاي تاعنا او لا فارس تاعنا. كما قلت لكم ممكن تعاودوا كريمة سائلة بالحليب. في الأخير زدت لها شوية جبن والتزيين حسب الحاجة. أنا كان عندي زيتون أخضر، وزدت رجعتها للفرن. اللي يحبها أحمر حمرة يعني طيبة أكثر من هكذا ولا يحمرها، دي مسألة اختيار. وهي ليكم قوامها في الأخير، قوامها رائع. نقول لكم فيديو اليوم انتهى، ترقبوا مني المزيد. شكرا لكم، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.